السلام عليكم ورحمة الله. أهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد. في هذا الفيديو سأشارك معكم طريقة للتحكم في التلفاز من خلال الهاتف أو تحويل الهاتف إلى ريموت كنترول. الطريقة سهلة جدا إخواني، كل ما سنحتاجه في هذه الطريقة هو هذا التطبيق. سأترك لكم رابط تحميل هذا التطبيق في أسفل الفيديو في الوصف وأيضا في أول تعليق. أول شيء نقوم بالدخول إلى التطبيق، ثم ننتظر حتى يتم التحميل، ثم نقوم بالضغط على علامة الإكس الموجودة في الأعلى، ثم نقوم بالضغط على هذا الزائد لإضافة جهاز. كما شاهدتم يمكنك إضافة التلفاز أو البروجيكتور أو الDVR كما شاهدتم إخواني الكرام. الآن سوف نقوم بإضافة التلفاز، نقوم بالضغط على TV ريموت. من هنا تختار اسم التلفاز. الآن سوف نقوم بالذهاب إلى خانة البحث ثم نبحث عن الجهاز، ثم نختار اسم الجهاز ثم نقوم بالضغط على ستار. الآن نقوم بالضغط على هذا الخيار أو على هذا الزر وسوف يتم تشغيل الجهاز. الآن الجهاز منطفئ كما سمعتم، الجهاز اشتغل. الآن سوف نقوم بالضغط على يس، ثم نقوم بالضغط على هذا الخيار. كما شاهدتم يمكنك من هنا إيقاف الصوت كما شاهدتم إخواني أو كما سمعتم. من هنا على هذا الزر الأخضر يمكنك إطفاء الجهاز أو تشغيله. من هنا يمكنك التحكم في إعدادات الجهاز من هذا الخيار، وهنا توجد الأرقام، ومن هنا يمكنك التحويل من قناة إلى قناة أخرى. الآن سوف نقوم بالرجوع ثم نقوم بإرجاع الصوت كما شاهدتم إخواني. للتذكير سأترك لكم رابط تحميل هذا التطبيق في أسفل الفيديو في الوصف وأيضا في أول تعليق. سبق لي وقمت بتجربة هذا التطبيق لكنه لم اشتغل لكن بعض الأزرار لا تشتغل. وأيضا سأترك لكم رابط تحميل هذا التطبيق أيضا في أسفل الفيديو، ربما يشتغل معكم. إلى اللقاء في فيديو قادم بإذن الله.